السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غايه وتكونوا بخير. جماعه اليوم خاصكم تدعموني غايه الغايه باسكو راني جايبت لكم وصفه ولا اروع. وصفه شابه هبال. يعني الدجاج المشوي مع البطاطا المقليه اللي يبغوها كبار وصغار. نبدو بسم الله وعلى بركه الله بالمكونات تاع العقده اللي غادي ندهنوا بها الدجاجه تاعنا. نبدو بربع مغارف تاع مارغرين، وفصوصة تاع توم. يعني ومهما كان عندك الثوم كتري، ماشي كاع حتى التم، المهم كتري شويه تاع توم. ونحتاجو المكونات هنا عندنا الزنجبيل والفلفل الاسود وراس الحانوت، عفوا، ونص حبه تاع جامبو دائما يعطينا ديك النكهه شابه. وعندنا الكمون، وعندنا توابل تاع الدجاج، وعندنا رند كنت طاحنته، يعني رديته بودر، والزعتر. هادو كاع نخلطوهم مع بعض، عفوا، والكركم وشويه تاع زعفران باش يعطينا هذاك اللون الذهبي. انا هنا الدجاجه تاعي كنت نقيتها غايه الغايه، كاع داك الريش الرقيق وكاع كلش تقل عليها، ما تخلي فيها والو، صافيه. وهنا تالمو دجاجه كبيره، عفوا دجاجه كبيره جو نحلت لي من عند الفخاط. معليش لا علينا ديجا غادي ناكلوها. وانا الدجاج تاعي توجور باش يطيب لي غايه، وهذيك العقده تدخل داخل، سيرتو عند الصدر دائما نحلها بالخدمي، نحلها غير شويه، يعني غير تقبه صغيره، ونزيد ندخل فيها الثوم، وخطرات ندخل فيها تاني الرند. يعني ما شاء الله تعطيك واحد النكهه ولا اروع. سما حليتها عند الفخاد وحليتها عند الصدر، منها باش طيب لي غايه، ومنها يدخل لها هذاك العقده اللي رانا دايرينها. كيما راكم تشوفوا قلعت لها هذوك الزياده تاع الجنحه، يعني هذوك غادي غير يدو لك البلاصه تاع الساشي. وتدهنيها غايه، تبدي تدهني فيها غايه الغايه، تدخلي لداخل تاني، والعقده تدخلي لداخل باش تاني لداخل تمد هذيك البنه تاعها والزبده تاعها تاني باش طيب. المهم يا جماعه تاني الدجاجه نقوها من الداخل، قلعوا هذوك الحوايج اللي يجوا عند الركبه وكاع، وهذوك الكلوه ولا ما على باليش الريه وكاع، هذوك اللي يكونوا لاصقين تاني قلعوهم باش من بعد في الماكله وكاع يعني ما تغبنكش. هذه هي. المهم يا جماعه هاد الوصفه راهي شابه بزاف. الدجاج تاعكم يجي يهبل من ناحيه البنه والمنظر، ويجي مشي يابس، باسكو انايا هنا غادي نستعمل ساشي تاع البورصه تاع الدجاج، مولف نطيب فيها بطاطا، مولف نطيب فيها حتى الطاجين، لوبيا، جلبان، زيتون، ونديرهم في الفور. يعني كاين بزاف اللي راهم يعرفوا وهنا بغيت نزيد تاني ورقه تاع رند باش يزيدوا يمدوا لنا ديك البنه. هذه هي. بلعت بالساشي. كما قلت لكم هنايا الدجاج تاعكم ما يجيش يابس، يجي هكا هشيش كانك درتيه في الكوكوط، يعني ماشي يعني ماشي مشوي. دخلتها الفور، يعني خليتها هذيك الحشيه باتت، وصباح الله 7 تاع الصباح درتها في الفور. درت الفور تاعي شمعه، يعني ما زيت النار لا من الفوق لا من التحت، درتها شمعه. شدت لي طياب تاع 3 سوايع ونص، قريب 4. بصح شوفوا تالمو طياب، شوفوا الخوطه تاعها كيفاش راهم محلولين. انا كي قعدت نقلع في اللحم، والله العظومه قعدوا هاكي، اللحم قاعد وحده يتفتت، العظم هاكي يخرج يجري من اللحم، واللحم يتفتت. يعني ما شاء الله راهو وصفه هبال، خاصكم تجربوها ان شاء الله. المهم يا جماعه شهيتكم في الجنه، وكيما قلت لكم ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه، وماذا بكم ما تنسوناش بالجيم والتعليق والبارطاج والمتابعه وتفعيل الجرس. يعني القناه تاعي راني كل خطره نديرها لكم ستوري، بصح ما راكمش تدخلوا بزاف، ما طبخ شيء، خاصكم تدخلوا
وتشوفوا الجديد معانا، وأنا ماذا بيا كي تدعموني نتوما، أنا تاني إن شاء الله هاد الصيف يليق نوجد لكم وصفات شابة تاع الصيف خفيفة وكاع.